بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. بعد ما تبين في حلقات سابقة أن لهذا العالم خالق عالم قادر مختار حي، في هذه الحلقة إن شاء الله راح نعرض دليل ثاني على اتصاف الخالق بالعلم عن طريق الإحكام والإتقان والضبط الصادر عنه، وراح نتكلم عن هذا البرهان في حلقتين. في الحلقة الأولى راح نعرض البرهان، وفي الحلقة الثانية راح نتعرض حق أهم الإشكالات اللي أثيرت على هذا البرهان. أول شيء وقبل لا نعرض البرهان خلينا نجاوب على هذا السؤال: شنو معنى الإحكام والإتقان؟ فمثل الكاميرا، مثل ما أنتم عارفين، تتكون من مواد معينة مثل الألواح والزجاج والمعادن وإلى آخره من المواد، وهذه المواد مرتبة ترتيب معين، وهذا الترتيب ينتج عنه أثر مميز اللي هو التصوير، بحيث إذا غيرت شيء معين داخل الكاميرا راح تخترب وما راح تقدر تصور فيها. وكمثال ثاني يوضح هذه الفكرة، الحبر مثلا. الحبر عبارة عن مادة لها القابلية أنها تتشكل بأشكال كثيرة لا حصر لها، لكن في أشكال معينة هي اللي ينتج عنها أثر مميز. فمثلا نقدر نسوي من الحبر أحرف عربية مفهومة، ونقدر نسوي من هذه الأحرف كلمات، ونقدر نسوي من هذه الكلمات جمل، مثل بيت الشعر الخيل والبيداء تعرفني. فهذا أثر مميز مو موجود بباقي الأشكال. وهم نقدر نشكل من الحبر أشكال ثانية غير الأحرف مثل الرسومات، فنقدر نرسم رسمة وجه الرئيس لينكولن مثلا، وفي المقابل هم نقدر نشكل أشكال ثانية ما لها أي فائدة. فمثل ما شفتوا نلاحظ أن إذا كانت عندنا مواد معينة وهذه المواد ترتبت ترتيب معقد بحيث ينتج عنها أثر مميز مو موجود بباقي الهيئات والأشكال، فهذا هو الفعل المحكم. وبعد ما تبين لكم معنى الفعل المحكم، نبدأ نقول إن ما في شك إن الفعل المحكم يدل إن وراءه فاعل عالم، لأن هذه المواد تقبل ترتيبات كثيرة جدا، والقليل منها بس وهو اللي يعطي أثر مميز، مثل مثال الكاميرا. فهذا الترتيب إذا تحقق، العقل هني يحكم إنه كان مقصود وما كان صدفة. فبعد ما أثبتنا في حلقات سابقة إن لهذا الكون موجد أوجد مادته من عدم، ففي هذه الحلقة راح نبين شلون هذه المادة قامت تتشكل بأشكال مميزة ومعقدة بحيث تكشف عن علم وإبداع هذا الموجد، مثل ما يدل تشكل الحبر بعبارات مفهومة عن علم وإبداع الكاتب، راح يكون الفعل المحكم الواقع في هذا العالم كاشف عن علم الموجد اللي أوجده. فالحين طريقتنا في بيان الإحكام اللي في الكون راح يكون كالتالي. أول نقطة، من الواضح أن الحياة بشكلها المعروف اليوم هي شيء مميز عن باقي الأشياء الغير حية، لذلك هي أثر مميز مترتب عن مادة الكون. النقطة الثانية، أن هذه الحياة مشروطة بمجموعة من الشروط يحددها لنا علماء الطبيعة، مثل الثوابت الكونية والعناصر الضرورية للحياة وكوكب ملائم للحياة. والنقطة الثالثة، وهذه النقطة وايد مهمة، أن هذه الشرائط مترابطة بحيث أن لو شرط واحد ما تحقق فما راح توجد الحياة المعروفة. النقطة الرابعة، أن هذه الشروط اللي هي ظروف الحياة كان من الممكن أنها ما تقع. فمثلا المسافة بين الأرض والشمس المناسبة للحياة كان من الممكن أن تكون مختلفة، أو مثلا نسبة الأكسجين الموجودة اليوم على الأرض كان من الممكن أن تكون غير، فما راح تكون مناسبة للحياة. فنستنتج أن إذا وقعت هذه الشروط وهذه الظروف اللي تتوقف عليها الحياة فراح يكون عندنا فعل محكم. فالحياة المعروفة اليوم مثل ما احنا عارفين هي متوقفة على شروط وأحداث كثيرة بينوها لنا العلماء، وإحنا إن شاء الله راح نتعرض حق هذه الأحداث ونشوف شلون إنه لو تغير مسار هذه الأحداث فما راح توجد الحياة اليوم. فخلنا نروح الحين حق بداية الكون. العلماء يذكرون أن في بداية الكون الانفجار العظيم وقع بطريقة بحيث يصحح لنا ويضبط التشكيلات الفلكية للمجرات والنجوم بحيث توجد الحياة. فالعلماء يذكرون أن قوة الجاذبية الناشئة من الانفجار العظيم لو كانت أقوى مما كانت عليه فراح يكون عمر الكون قصير جدا، بحيث أن عمر النجم الوحدة راح يكون سنة فقط، فما راح يكون هذا كافي لنشوء الحياة.
وفي المقابل لو كانت الجاذبية أضعف مما كانت عليه فراح تتناثر عندنا جميع الكتل، فما راح يتكون عندنا أي نجم أو أي مجرة. والحين بعد ما تشكلت عندنا الأنظمة الشمسية والمجرات والكواكب بفضل الكيفية اللي وقعت عليها الانفجار العظيم، بس تظل الحياة تحتاج إلى كوكب مناسب لها. فمثل ما احنا عارفين أن الحياة تحتاج تكون في كوكب في عناصر وظروف معينة عشان تستمر، مثل أن يكون الكوكب في موقع معين من النظام الشمسي، وهذا الموقع يعرف بالنطاق الذهبي، بحيث لو ما كان بهذا الموقع فما راح يكون الماء اللي على سطح الكوكب بحالته السائلة اللي تحتاج الأحياء. بالإضافة إلى حاجة الحياة لغازات معينة بنسب معينة، وهذه الغازات الأرض تحصل عليها من غلافها الجوي، اللي أيضا يعمل على ضبط درجة حرارة الأرض وحمايتها من المذنبات والشهب، ويعمل على فلترة الأشعة الشمسية الضارة وينظم انتشار الضوء على سطح الأرض. وأيضا الكوكب لازم يكون حجمه مناسب، فلازم ما يكون صغير وايد فتكون جاذبيته ضعيفة بحيث ما يحافظ على الغلاف الجوي، ولا يكون حجمه كبير بحيث تكون جاذبيته قوية فتجذب الغازات الضارة، وأيضا غيرها من الظروف المناسبة للحياة اللي حدثت بكوكبنا. بل أكثر من هذا، فالأفعال المحكمة ما وقفت لهني، فمو بس اجتمعت الشروط المناسبة للحياة، بل حدث شيء استثنائي يأكد الضبط والإحكام الصادر من الخالق العالم، وهي الوحدة الأساسية للحياة المعروفة بالخلية الحية. فما في شك أن الخلية الحية فعل محكم لتركب موادها كالدهون والأحماض الأمينية والمواد العضوية بتركيب معقد وفريد يترتب عليه أثر مميز كإنتاج البروتين والطاقة والانقسام وتبادل المواد وغيرها من الوظائف. بالإضافة إلى أنها ضبطت الجو الأرضي تدريجياً على مدى البلايين الأربع الماضية من السنين بتوليد الأكسجين، بحيث ساهمت بظهور أنواع أخرى من الحياة. وجدير بالذكر أن البروتينات تعتبر من المركبات الأساسية في جميع الخلايا الحية حتى البسيطة والبدائية منها، وبما أن عدد العناصر في الطبيعة حوالي 118 عنصر موزعة توزيع عشوائي، فاحتمال اجتماع عناصر الخلية صدفة لكي تكون جزيء واحد فقط هي 1 إلى رقم 10 مضروبة بنفسه 160 مرة، وهو رقم جدا ضئيل بحيث لا يمكن التعبير عنه بالكلمات، ويحتاج بلايين من السنين بحيث حتى عمر الكون كله ما يكفي لحدوثه. وهذه العملية الرياضية قام بحسابها العالم السويسري تشارلز يوجين. ولهني نكون بينا لكم بعض من جهات الضبط والإحكام الواقع في كوننا. وعشان نذكركم، احنا قلنا ان الضبط والإحكام هو عبارة عن تشكل المادة بهيئة ذات أثر مميز وفريد، وبنفس الوقت نسبة حدوث هذه الهيئة لباقي الهيئات الممكنة قليل، بحيث كلما كانت فرصة حدوثها ضئيل زادت احتمالية حدوثها عن قصد وإرادة. هذا مثل لما أنت تشوف عندك صفحة وتشوف الحبر اللي متشكل على هذه الصفحة على شكل كلمات وأحرف، فهني العقل راح يحكم إن كل ما كانت الكلمات أضبط وأتقن فراح يقول أكيد كان في شخص عالم كتبها، وراح تقول مستحيل إن الحبر وقع بهذه الطريقة وشكل لي هذه الكلمات. وبما أن هيئة الحياة المعروفة اليوم شروطها كثيرة جدا، وهيئتها بالنسبة لباقي الهيئات الممكنة قليلة، بحيث كان من الممكن أن تقع هيئات أخرى كثيرة غير مفيدة، وهذه الهيئات اللي هي بلا أثر وفائدة ما يمكن إحصاء عددها. فالعقل يقول بما أن في هيئات كثيرة للمادة غير مفيدة وكان من الممكن أنها تقع لكن وقعت هذه الهيئة الفريدة من نوعها، مثل تشكل الكون والأرض والخلية الحية وغيرها من الكائنات، إذن لابد أنها وقعت عن قصد وإرادة وعلم. طبعا مثل ما أنتم شايفين أن البرهان واضح وأي شخص ممكن يلتفت له، بل أحيانا إحنا نلتفت له لا شعوريا، بحيث أن أي شخص يطلع على جسم الإنسان أو يشوف الأجهزة الداخلية اللي عنده وطريقة عملها راح يدرك أن في فاعل عالم وقاصد لهذا الشيء. لكن البعض حاول إثارة الإشكالات على هذا البرهان، وبرأيي أن هذه الإشكالات ناشئة إما من سوء الفهم أو محاولة للتشويش على نتيجة البرهان، مثل اللي يقول
إيش دراك أن هذه الأفعال صادرة عن الخالق اللي تعبدونه؟ أو إيش دراك أنه هو واجب الوجود؟ فهذا الشخص مو ملتفت إلى أن هذا البرهان خاص في إثبات أن هذا الكون يرجع بالنهاية لموجد أو سبب متصف بصفة العلم والقدرة والاختيار، وما يثبت أكثر من هذه الصفات. فدليل واجب الوجود أو الاتصاف بالغنى لهذا الموجد نثبته عن طريق برهان آخر. وتوجد أيضا إشكالات أخرى، منها إشكال معروف لديفيد هيوم، راح نتعرض لهم في الحلقة القادمة إن شاء الله. والحمد لله رب العالمين.